على زياد كده ورحت مصوره هيبان ايه زياد. ماشي؟ الصوره دي عايز اقول لك ايه؟ ان الصوره دي عايز اقول كل البيوتيوتري كل شيء. تمام؟ فعايز ابينكم كلكم كده فتبان الاشياء ايه صغيره لان انا عايز ايه الكل. صحيح؟ فهمتوا كده؟ عايز ابان ايه؟ اخد منظر ايه كده توتاله بلغه التصوير. منظر ايه توتاله هتبان التفاصيل ايه صغيره. صحيح؟ تمام؟ لان انا لو واخد كل شيء على حده هتبان التفاصيل ايه فيه كبيره. ماشي؟ فانا جيت انا خدت الانتيرو بيتيوتري والبارس انترميديا والبستيرو بيتيوتري مع بعض فتبان التفاصيل فيهم ايه صغيره. ايه هي التفاصيل؟ الخلايا. تمام؟ طيب علشان اميزها هاجي كده ايه وابص بصه ايه عميقه. شايفين النقط الزرقاء الصغيره دي؟ هي دي الخلايا. تمام؟ شوف النقط الزرقاء الصغيره اللي موجوده هنا. النقط الزرقاء الصغيره اللي هنا. ماشي؟ والنقط الزرقاء الصغيره ايه اللي هنا. تمام؟ ايهما اكتر؟ ايهما اكتر دي ولا دي؟ دي. تمام؟ يبقى دي احنا اتفقنا ان الجزء اللي فيه سيلز اكتر اللي هو الانتيرو بيتيوتري. صحيح؟ تمام؟ يبقى ده انتيرو بيتيوتري وده بسيور ايه بيتيوتري. بص الصوره دي اخويا مش بس عايز اعلمك شيء. عارف انت السنه اللي فاتت في اول سيكشن خدته اللي هو الماء. تمام؟ خدنا السكين. سالتك طلعت كام؟ صح؟ ده احصائيه بقى. خد بالك كده ما نسالك في اول سيكشن في سنه ثالثه ان شاء الله. يلا يا شباب. دي الصوره دي جبتها في الاختبارات السنه اللي فاتت وفي اسنان. ماشي؟ ادوا بلوكو ومش عارف هم بيمتحنوا من بلوكو نهايه البلوكو وادوا بلوكو يعني كذا اختبار يعني. كل اختبار اروح حاطط لهم الصوره دي. نفس الاسئله. اروح حاطط A و B و C واقول لهم ايدنتيفاي A B اند C. تلاقي الاجابه يعني هو يقول لك ايه احط له ايه هنا. يقول لك الانتيرو بيتيوتري خطا. دي بيصير بيتيوتري خطا. ماشي؟ انت ما عرفتش المكان الصحيح. انت قلت كلام صح بس هو مش راكب على الاريا فده خطا. تمام؟ يبقى احفظها ان فيها النقط الزرقاء دي كتيره يعني دي سيلز كتيره. يبقى دي ايه؟ دي انتيرو بيتيوتري. دي بوستيرور ايه بيتيوتري. ودي البارس ايه انترميديت. خلاص كده؟ البارس انترميديت وبناء عليه لما نقول ايه بناء عليه يبقى اللي بعدين كلام مهم. ماشي؟ احنا قلنا البارس انترميديت اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ بيزوفيليك يعني ازرق ولا احمر؟ ازرق. صح؟ بيزوفيليك يعني ازرق. شايفين الجزء الازرق دوت؟ ده يطلع ايه؟ البارس تيوبراليس. صحيح؟ البارس تيوبراليس ما يمشيش بارس تيوبراليس دي. البارس تيوبراليس بيزوفيليك. مش البارس تيوبراليس بيزوفيليك؟ مش البارس تيوبراليس بيزوفيليك؟ طب ما تمشيش ليه البارس تيوبراليس؟ مين عايز ياخد ريال؟ انت عايز تاخد ريال؟ قول لنا ما تمشيش ليه بارس تيوبراليس؟ قول علي صوتك. قول يعني قربت. لونجيتيودينال كورتكس. طيب ليه؟ انتنس بيزوفيليك. يعني ايه مرتبه؟ انتوا قربتوا يعني توصل للحته دي. تيوراليس كتير. متجمل كده عشان تاخد ايه؟ ايوه ايوه يعني عايز تقول ايه يعني عايز ايوه كده ليه كفر كنت بقول انها نص فاست ايوه تيوريه ميديا يعني كتير الحمد لله يعني لسه ما بقول 400 مليون ايه؟ كل الكلام اللي انتوا قلتوه صحيح بس في شيء اصح. ايوه طيب. هو يا اسمه ايه؟ معتز. ايوه يعني ايه؟ طيب بص البارس اللي هي اسمها انترميديا. انترميديا يعني محشوره في النص. يعني هتلاقي قدامها ايه؟ البارس ديستاليس ووراها ايه؟ البارس نيرفوزا.
اللي هو ايه بيسيرو بيتيتري صحيح؟ اسمها بارس انترميديا يعني موجوده بالوسط. اما البارس توبراليس تمام مفيش قدامها شيء صحيح؟ ووراها كان البيتيتري ستوك والانفونديبولوم صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ ودي بتفرق في البلاد سبلاي تلاقي الثانيه ايه سبلاي باي سيبيرور هايبوفيسيال مش عارف ارتري والثانيه ايه مش عارف الفيرور مش عارف ايه ارتري صحيح؟ ماشي؟ طيب يبقى ايه البارس انترميديا دي محشوره بالوسط ما بين الايه الانتيرو بيتيوتري والبستيرور ايه بيتيوتري يبقى دي بارس انترميديا دي بارس انترميديا يبقى عرفتها كيف ان هي بارس انترميديا لو تكتب لو والله ما هتلاقيه في اي مكان بص دور في النت على اليوتيوب على البتاع هات استاذ دكتور من امريكا من كندا من استراليا من الهند من باكستان من مصر من افغانستان مش هقول لك الكلام اللي انا قلته لك بارس انترميديا تمام موجوده في الوسط ما بين الانتيرو بيتيوتري وما بين البوستيرو بيتيوتري هو ما بألفش ده هو الكلام المكتوب في الكتب كل التكست المكتوبه في المكتبه والكلام ده موجود بس انا بعمل ايه؟ بقوله تاني بلغتنا يعني لا موجوده في الوسط يعني ايه؟ يعني في قدامها شيء ووراها شيء اما البارس ايه حتى اسمها بارس توبرال اسمها انترميديا لا لان ما فيش قدامها شيء صحيح؟ تمام ما نقولش عليها انترميديا يعني في قدامها وفي وراها قدامها انتيرو بيتيوتري وراها ايه بالسولر ايه بيتيوتري طيب وبقى عرفتها ان هي البارس انترميديا في المكان صحيح يا سلطان اسم ايه؟ يا ركان عارف ايه؟ ولا مع ناس تانيين؟ طب انا كنت بقول ايه؟ كان بالوسط بس انت كنت واخد ايه؟ يعني لفظه كده يعني انت كنت ايه بتسيف المعلومه لا كده عشان ايه؟ بتسيف طيب ماشي يبقى دي بالوسط لان قدامها انتيرو بيتيوتري وبوستيرور ايه بيتيوتري ايه وراها طيب عرفتها كيف ان هي بارس انترميديا بايه تاني؟ باللون الازرق صحيح؟ انتنس بيزوفيليك انتنس ايه؟ بيزوفيليك انتنس بيزوفيليك واقول لك حته ايه جماليه كده من الجماليات ايه بتاعت احنا قلنا ايه البارس انترميديا دي رادمنتري ضئيله تمام ضامره في الهيومن بص على الايه الكميه دي هتلاقيها ايه كبيره وكتيره كده بص على الكميه دي هتلاقيها كبيره وكتيره دي لو قارنها بايه المسافات هتلاقيها ايه صغيره تمام صغيره تمام البارس انترميديا بتطلع اي هرمون اسمه ايه يا شباب؟ اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ ادونا واحده كده من اس اتش افضل من بعدين يقول لك زود لك بتاعت بتطلع ايه؟ اس اتش ايوه عايز ازود لك الريال طيب شايفين ايه ده؟ ايه ده؟ طيب بلاش ايه الاحمر دوت؟ فينستريت بلاد ايه كابيلاريز اللي دي ايه اندوكراين هنقولهم تاني بلغه الاختبار ايدنتيفاي ايه هقول لك هنا ايدنتيفاي لو قلت لك ايدنتيفاي ايه زي سيكشن هتقول لي بيتيوتري جلاند ماشي او اقول لك ادينو هايبوفيزيس ونيورو هايبوفيزيس او بارس ايه ديستالس بارس انترميديا بارس ايه نيرفوز او هقول لك ايدنتيفاي ايه وبي وسي ايه انتيرو بيتيوتري بي بارس انترميديا سي بارس نيرفوزا بس اوعى تكتبهم ايه لان انا ممكن احط الايه هنا ولا احطها ايه هنا ماشي فمش ده الصعيد ماشي تمام طيب الايه دي ايه ايدنتيفاي اروح حاطط لك ايه اريا هنا كده ايه سهم كده على الاريا دي واقول لك ايه منشن ايه هيستولوجيكال فيتشر اوف اريا بوينتد باي ار او الاريا ايه منشن هيستولوجيكال فيتشر اوف اريا ايه الاريا ايه اللي هي ايه فيها انتيروبوتيتر اللي هي بارس ديستالس اللي هي بارس ايه ديستالس فيها ايه كروموفوب وكروموفيل والكروموفوبس تمام سمول مش عارف ايه هو بتاع اس تمام والكروموفيلز اسيدوفيل وبيزوفيل تمام او السهل عليا وعليك ان انا اقول لك ايه منشن هيستولوجيكال فيتشر للاريا دي تمام اللي هي البسيلو بيتوتل هتقول لك ايه نون مايلينيتد اكسون ها ايه تاني فينستريتد بلاد على فكره جبت سؤال في الشورت اي سي كويشن منشن هيستولوجيكال فيتشر للبار ايه بسيلو بيتوتل في عام يعني او ميك اب او ديبلوك او كده يعني ماشي لان سهل هتكتب ايه اكسون نون مايلينيتد اكسون
فينستريتد بلاد كابيلاريز وريتيكولار فايبر وبيديوسايتس وهيرنج بوديز. وهيرنج ايه بوديز 5 كلمات كده بتكتبهم تروح واخد ايه 10 من 10. تمام كده؟ ماشي خلصنا من الصوره دي. عبد الله دي ريال البريود صح الفكره وسلطان خطاب دي ريال دي ريال. طيب ناخد الصوره ايه اللي بعدها؟ خدنا كام صوره الحين؟ 3 ماشي. طيب ناخد ايه اللي بعدها؟ واحنا اللي بنجيبها من فوق اللي بنجيبها من تحت. طيب ماشي هي ماشيه برضه. لا هي ماشيه كويسه هي اللي فوق. يلا خلينا في الصوره دي. خدنا 3 يلا اهو. مين عارف؟ مين عارف؟ مين عارف الصوره دي تطلع ايه؟ بارس ايه؟ بارس نيرفوزا؟ لا نجحت في كلامك؟ لا. طيب ايه قلت ايه بس قبل الكلام؟ مفيش اتوقع في نيرفوزا حاجه شرط كده نيرفوزا. انت في بص الطبيب ما عندوش كلمه اتوقع. انت في اوضه عمليات الراجل ده عنده سرطان وهنعمل له بدل في دماغه هنشيل له المخ تمام؟ ما عندوش سرطان ومش هنعمل له عمليه وهيعيش. رايي هو كلمه واحده قاطعه مانعه. ايه؟ بارس انترميدي حلو شايف يصير بتويتر. اخويا اللي هو جاب عمر مع عبد الله. ايوه انت مش معانا؟ ايه؟ يلا يا شباب انا قلت لك بص يا حبيبي انت طالما انت ما بتتكلمش مع جمال مدخل هتتكلم مع مين؟ انا بسهل بقول لك اعتبرنا اخوك صديقك صاحبك اعتبرنا ان احنا قاعدين في كوفي شوب بره واتكلم. بص ارفع عن نفسك عيب الحرج. انا عارف ان انت مش عارف وممكن ما تكونش ليه ذاكرتها امبارح وهي صعبه اصلا ان تتفهم تمام؟ فانت لما تتكلم خطا انا ايه ما استفدتش شيء. هشيل لك الخطا اللي انت قلته واحط لك معلومه ايه الصحيحه مكانها. وانت ايه استفدت؟ انت ايه استفدت؟ هتلاقي هتنطق الكلمه صح حتى لو هتنطقها خطا هنصححها لك. ليه انت طالب يعني ايه؟ يعني ما اعرفش. يعني انا جايبني من بيتنا ليه؟ عشان اعرفك واعلمك ماشي؟ فانت اعمل معروف ما تقعدش ساكت تتكلم. انا لو منك اقول لك ده الدكتور عبيط والله هضحك عليه. اقعد على كله واقول له اي حاجه في اي حاجه. مش هقعد ساكت. انا عايز كده اتكلم قول زي ما انت عايز. لا تقول بارس انترميديت بارس نيرفوزا اخويا اللي هو يوسف زي ما كل مره بنسال عسل معاه نيرفوزا سلطان معاه اخويا معتز معاه. طب اللي قال انترميديت يرفع ايده يا شباب. اللي قال عليها انترميديت يرفع ايده. 2 بس انترميديت 3 بس انترميديت 3 بس انترميديت. طب اللي قال عليها بارس نيرفوز يرفع ايده. طب حوالي 5 6 10. طيب ماشي. والباقي ما قالوش ليه معانا؟ طب يقول عليهم ايه طيب؟ باقي الاخوه اللي ما رفعوش ايديهم دول تبع عنه تبع عنه ايه عنه مذهب يعني شافعي حنبلي مالكي طب هقول لك تاني. اول كلمه قلناها في السكشن ايه؟ قلت لك بص على الخلايا. شايفين البارس ايه الاساس هو الكمبيوتر مش مساعدنا ان احنا نرجع لك المنظر ايه الاولاني تمام؟ شايفين المنظر الاولاني اول صوره شفناها فاكرينها اللي احنا قلنا عليها بارس ستانس اللي احنا قلنا فيها خلايا كتيره والخلايا دي اللي هو كور كده وفيها نقط زرقاء اللي احنا قلنا عليها نيوكليس. ده منظر ده الخلايا اللي احنا بنشوفها الخلايا اللي هي بيشوفوها بتوع الهيستولوجي تمام؟ طيب شفت انت المنظر
وعلم الهيستولوجي بيتعرف كيف؟ علم الهيستولوجي ان انا بوريك صوره ايه سيال، واقول لك دي صوره ايه سيال. تمام؟ خلاص انت بصيت على الصوره حفظته. ماشي؟ لو شفته ايه في الشارع، شفته في الشارع العام، شفته ايه في القريه الشعبيه، تقول لك ده سيال اللي معانا في السنه الثانيه. تمام؟ خلاص انت الصوره طبعت ايه في ذهنك خلاص. بتطبق، بتسترجع ايه الصوره اللي في ذهنك، تطبقها على صوره الشخص اللي قدامك، يبقى ده ايه سيال. الهيستولوجي انا وريتك الخلايا من شويه، قلت لك ده الخلايا. تمام؟ طبعت الصوره بتاعتها، حجتها. تمام؟ طيب لما اجي اشوف الصوره دي، تمام؟ دي نفس المنظر الاولاني ولا في فروق؟ ايه هو الفرق؟ ابو شاهد اتفضل. خلايا حمراء، الله ينور عليك. في ايه تاني؟ انت صوتك واطي، علي صوتك بس سمعني. طيب انا هقول لك عشان اختصارا للوقت، بص هنا ايه، مفيش ايه سيلز كتيره، بس في سيلز، يعني الخلايا اللي انت شايفها دي الزرقاء دي سيلز. تمام؟ بس سيلز ايه قليله، حتى شوف بعيد عن بعض ازاي، شوف بعيد عن بعض ازاي، ده انت ممكن اعدهم، ممكن اعد لك الخلايا الموجوده في السكشن ده كله. تمام؟ طب لو انت جيت للصوره الاولانيه صعب ان انت تعدها، لو عديتها تاخد منك وقت كبير، لكن دي سهل ان انا اعدها، يبقى دول ايه خلايا قليله. النقط الزرقاء دي ده نيوكلاس، معناها ان دي خليه. تمام؟ حلو الكلام؟ طيب يبقى دي ايه مش سيلولر، يعني خلايا ايه قليله. تمام؟ طب الجزء اللي انت شفت فيه خلايا ايه قليله فين؟ تمام؟ البارس نيرفوزا، اللي احنا قلنا البارس نيرفوزا فيه نوع واحد بس من الخلايا اسمه ايه؟ سبورتنج ايه سيل. طيب حلو الكلام. قلنا البارس نيرفوزا فيها ايه؟ قلنا فيها ايه؟ نون مايلينيتد ايه اكسون. عارفين الشرط الحمراء دي؟ الحتت الحمراء اللي باينه دي؟ تمام؟ الشرط الحمراء دي معناها ان ايه؟ دي اكسون، يعني فيها اكسون. الشرط الحمراء دي اكسون. تمام؟ طيب ليه قلت عليها خط؟ شرطه يعني خط، كلمه شرطه انا اعني بها خط. تمام؟ طب وانتوا شايفينها خطوط؟ لا مش شايفينها خطوط. ماشي؟ كن امين معاك، احنا مش شايفينها خطوط. امال ليه يا جماعه خدتوا قلت عليها خط؟ لان احنا بنشوف الفايبر او الاكسون او الكولاجين فايبر او الالاستيك فايبر على هيئه ايه؟ على هيئه ايه؟ خطوط كده. ماشي؟ طيب احيانا ايه اتلخبط ما بينها وما بين الماتريكس اللي هي الميه الفلويد. الماتريكس ده يبان فين؟ يبان ارضيه واحده، ميه واحده، حتى اسمها ايه؟ لما تيجي على شيء تقول لك يا عم ده ميه واحده. ميه واحده يعني ما تلاقيش ايه فراغات كده، حتت فراغات بيضه كده مع بعض، تلاقيها في حته واحده من السحب كلها لونها ايه؟ احمر، يبقى ده ماتريكس. اذا دي مش ماتريكس، الحته الحمراء دي مش ماتريكس، دي خطوط. تمام؟ يبقى انا ايه؟ عندي خطوط. تمام؟ وعندي ايه؟ خلايا ايه قليله، يبقى الخطوط دي اكسون والخلايا القليله دي ايه؟ بيتيوسايتس. يبقى انا هنا في البارس ايه؟ نيرفوزا او البوستيريور بيتيوتري. ليه ما تنفعش بارس انترميديا؟ البارس انترميديا كلها حته واحده، لوكشه واحده، ولونها ايه؟ ازرق تحت ايه؟ تحت بعض. تمام كده؟ ماشي كده يا شباب؟ حته زرقاء كده كبيره زي لسه ايه؟ شايفينها ايه؟ من شويه. تمام؟ ماشي ولا لا؟ اللون واحده تمام كده؟ مفهوم؟ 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 حلو الكلام. طيب الكرة الحمراء دي، شايفين الكرة الحمراء دي؟ الكرة الحمراء دي اسمها ايه؟ هيرنج بوديز. إذا أنا ممكن ايه؟ أعمل علامة لنفسي. تمام؟ طيب ما أنا بسطت على نفسي ايه؟ وأقعد أقول لك خلايا قليلة وشرط وخطوط والكلام ده. طب ما هي سهلة. في كور حمراء ايه؟ الكرة الحمراء دي بتبقى موجودة ايه؟ في الهيرنج بوديز بس. موجوده في الهيرنج بوديز، اصلي اسمها هيرنج بوديز، اللي هي اسيدوفيليك نيورو سكريتوري جرانيولز. تمام؟ اللي هي جايه من الهايبوثالاموس ومشيت along with axons وتسيتشارجت من الاكسون على هيئه اسيدوفيليك نيورو سكريتوري ايه؟ جرانيولز كارينج ايه؟ الهرمونز اللي هي جايه من الهايبوثالاموس اللي هي اوكسيتوسين و فازوبريسين ايه؟ هرمون. تمام؟ يبقى اذا لو شفت الهيرنج بوديز اللي هي اسيدوفيليك بوديز، وعلى فكره جبناها ايه؟ سؤال في الام سي كيو ايه؟ وان اوف ذا فيلويد ايه ستراكشر ار ايه؟ اسيدوفيليك مش عارف ايه بوديز، مش فاكر نص السؤال يعني عشان ما تحفظوش ورايا. ماشي؟ وحضرت لك اختيارات ايه؟ الايه؟ الهيرنج ايه بوديز. ده يبقى العلامه المميزه للبارس نيرفوزا او البيسيروكوبيوتري اللي هي ايه؟ الهيرنج بوديز. واضح الحال يا شباب؟ واضح؟ واضح. كيف الفرق بينها وبين البلاد كابيلاريز؟ طيب البلاد كابيلاريز
يا زياد بص دي هيرنج بودز اهي صح؟ جسم وفي ماده لونها احمر. بص والماده دي ايه؟ ده ميه لونها احمر، هرمون ميه كده فلويد لونها احمر. بص هتلاقي كتله واحده لونها احمر. بص على دي هتلاقي ايه؟ هتلاقي تجويف في ايه سبيس فاضي اهو تمام، وفي ايه نقط حمراء. التجويف دوت ده بلاد كابيلاريز، تجويف للبلاد كابيلاريز دي انبوبه تمام، يبقى تجويف وفيها نقط حمراء اللي هي الار بي سيز. بص ده تجويف وفيه نقط حمراء، لان انا ما اقولش على دوت ايه ده الهيرنج بولز، ده فينستريتد بلاد كابيلاريز. دي تطلع ايه؟ فينستريتد بلاد كابيلاريز، فينستريتد بلاد كابيلاريز. بص نقطه وسبيس ونقطه يا زياد ماشي. بص في سبيس اهو يا زيزو اهو تمام، سبيس اهو وفي نقطه حمراء في السبيس صح؟ في تجويف وفي نقطه حمراء في التجويف صحيح؟ كده هتعمل صدرك، هتدخل انفلونزا للشيست. احسن من ده. طيب ده فينستريتد بلاد كابيلاريز ماشي تمام كده. ده هيرنج بودز. بص دي كتله كده لونها احمر كبيره. طيب حلو، طب بص على الكتله الحمراء دي وقارنها بنقطه حمراء صغيره هنا، نقطه حمراء. بص نقطه حمراء صغيره دي ار بي سي صغيره. بص دي بطشه كبيره تمام، دي حجمها كبير. بص هنا دي صغيره، دي صغيره، اي واحده تلاقيها دي صغيره، اي واحده تلاقيها صغيره في سبيس حوالين منها. فده ايه فينستريتد بلاد كابيلاريز، ودي ايه الهيرنج ايه بودز. واضح؟ طيب بلغه الاختبار ايدنتيفايز السكشن هقول له ايه؟ هزعل منكم قوي، انتوا مش عايزين تكلموني، مش عارف اقول يعني. انا مثلا متخيلين او ايه بلغه التوقع بتاعتنا، هل انت تتوقع ان انا بقول لك ايه اسالك بلغه الاختبار دي تطلع ايه؟ يبقى السؤال ده موجه مثلا لعبد الله بس؟ لا، موجه للجميع. قولي لي مارس نيرفوزا كده يعني. عارف انت لما بتتكلم انت جرب كده. بص التدريس مهنه وهوايه ماشي، مش اي حد ينفع يبقى ايه مدرس او ايه بيشرح. خلي نفسك قاعد جالس في محاضره وما تتكلمش خالص ماشي، وما تتفاعلش مع الايه الدكتور اللي هو بيشرح او زميلك اللي هو بيقدم سيمينار. ايه اللي هيحصل لك؟ 90% هتنام ماشي، ولو ما نمتش هتسرح في اي حاجه، فيلم بتاع لعب كوره ويك اند وخروجه المصيف، البنت بتاعت اوروبا اللي اتعرفت عليها طالعه على الشارع ولا مشيت ولا بتاع كده يعني صحيح؟ لكن انت لو مركز مع الدكتور بتتكلم وكلمه وبتاع، بالذات الدكتور ايه بيشجعك. انا بشجعك ليه؟ عشان تبقى صاحي، بقول لك كلمني حتى لو غلط، كلمني اسالني، يهزر معايا، يقول لي نكته، يقول لي كلمني، اهم حاجه ما تقعدش ساكت بس ماشي تمام كده. طيب يبقى دي ايه خلصنا منها، وقلنا دي بارس ايه نرفوزا تمام. هقول لك منشن الهيستولوجيكال ستراكشر للاريا دي، وعلى فكره الصوره دي مهمه يعني جت في الاختبار برضه، البوتيتري مهمه ماشي. سين كبسول، فينستريتد بلاد كابيلاريز، ريتيكولار فايبر، نون مايلينيتد اكسون، هيرنج بوديز. في ايه تاني ما قلناهوش؟ سبيتيوسايتس. ماشي كده يا شباب؟ واضح؟ حد يشوف مش عايزين نقول واضح، مش عايزين نقول واضح؟ هشوف مش عايزين واضح. شفتوا مش عايزين ازاي؟ شغل اللي خلينا جو ده نعمل حاجه كده مش محفوظه يعني، لازم امشي على الخط. ما بحبش اعمل الشيء اللي يعمله الاخرين. يعني مثلا يكون عندي امتحان بكره ايه هيستولوجي، تلاقيني اذاكر بايوكيمستري شويه يعني بقول بقى هيستولوجي، بس احب ايه شويه كده ايه مختلف يعني، اعمل حاجات مختلفه. انا شخصيتي يعني اعمل حاجه كده بمزاج وطريقه بدل الخاص. يلا الصوره دي تطلع ايه؟ الصوره دي تطلع ايه؟ بص يا شباب، في جسمنا في جلاند اسمها باينير جلاند
والجلاند دي لها اسم تاني اسمه ايبيفيزيس سيربراي. اسمه ايه؟ ايبيفيزيس. خلي بالك احنا ايه؟ خدنا هايبوفيزيس وهناخد دلوقتي ايبيفيزيس سيربراي. ايبيفيزيس سيربراي اللي هو بينيه الجلاند، اسمه بالعربي الجسم الصنوبري. تسمع عن الساعه البيولوجيه بتاعت جسمك، يقول لك ايه؟ واحد كل يوم يصحى الساعه 5 حتى لو ما ظبطش المنبه. تمام؟ كل يوم ينام الساعه ايه؟ 10 بالليل، حتى ايه لو مش عارف ايه تلاقيه نايم. دي الساعه البيولوجيه بتاعت ايه؟ المخ اللي هو ايه؟ بينيه الايه؟ جلاند. البينيه جلاند موجود ورا السيرد فنتريكل في البرين في الميد لاين. تمام؟ علشان كده بيستخدموه بتوع الاشعه ان هو يحدد ايه؟ الرايت من الليفت في السي تي. لما تعمل سي تي هو يبص على البينيه جلاند، يعرف الجزء اليمين ايه فين او الجزء الشمال فين، ويعرف الميد ايه لاين فين. تمام؟ الميد لاين كده اهو، لو لقى الخط ايه شفت كده احيانا ايه يحصل هيموريج هنا، فالهيموريج يروح دافع الميد لاين تلاقيه شفت كده الناحيات. فبيعرفوا بيه الميد لاين عشان يحدد نوع الباثولوجي، هل هنا في شراكش؟ لو هنا في شراكش تلاقي الميد لاين مشفوط كده الناحيات. لو هنا في ايه تيومر او هيماتوما تلاقي الميد لاين ايه شفت ايه الناحيات. تمام؟ فبيستخدموه بتوع الايه الراديولوجي عشان يحددوا بيه الميد لاين. كيف يعني؟ قال لك البينيه الجلاند فيها بودي زي الهيريك بوديز كده، بس هنا بنسميه ايه؟ برين ساند او بينيه ساند. ساند يعني رمله. تمام؟ دي بتزيد مع الايج، يعني كل ما بتكبر في السن كل ما يكون عندك البرين ساند دي ايه؟ كتيره. تمام كده؟ فعشان كده بيستخدموها في الميد لاين. طب ليه استخدامات اخرى؟ ربنا ما يحرمنا من البينيه الجلاند. بينيه الجلاند يا اخويا تمام ده مهم. ليه؟ اللي بيطلع ايه؟ هرمون اسمه ايه؟ ميلاتونين. صح؟ ميلاتونين 5 هيدروكسي تريبتامين. حافظوا كده من ايات البيوكيمستري تقريبا. ماشي؟ الميلاتونين ده بيعمل ايه؟ هو السعاده. ده بيعمل هو طبعا بتاع السعاده، بس مش اي سعاده. هو بتاع الايه؟ المسؤول عن الايه؟ السكس ريجوليشن. تمام؟ وتظبيط ايه؟ العمليه ايه؟ الجنسيه. تمام؟ الميلاتونين ده بيفرز ايه؟ بالليل وانت نايم في الدارك في الظلام. تمام؟ نام بدري واطفي النور، هيطلع لك ايه؟ ميلاتونين. هيطلع لك عفريت. ماشي؟ تمام؟ فايه؟ بيطلع هرمون ايه؟ الميلاتونين، وبيطلع هرمون ايه؟ السيروتونين. الهرمونات دي بتطلع من خليه اسمها ايه؟ اسمها باينيلوسايت. باينيلوسايت. الباينيلوسايت دي خليه كبيره. شوفوا كده ولا في النور. خليه برانشنج سيلز ليها برانشات، وفي برانش ايه كبير زي ايه؟ القدم كده البوديسايت بينتهي على ايه؟ على البلاد كابيلاريز. ماشي؟ الخليه دي بيزوفيليك انا جبتها سؤال في الاختبار العام. قلت لهم 1 اوف ذا فيلوينج ايسنس ار سترونجلي بيزوفيليك. تمام؟ حطيت لهم ايه؟ خلايا كلها اسيدوفيليك ما عدا ايه؟ الباينيلوسايت. تمام؟ الخليه دي بيزوفيليك فيها برومننت ايه؟ نيوكلاس، فيها ايه؟ نيوكلاس وبرومننت ايه؟ نيوكليولس. والخليه دي ايه؟ بيزوفيليك باينيلوسايت. الباينيلوسايت دي بتطلع سيروتونين وميلاتونين. موجوده فين؟ موجوده في البينيه الجلاند. البينيه الجلاند محاط من الخارج بالغلاف اللي هو محاط بالبرين برضه بنسميه بيا ماتر. وتلاقي حوالين الايه؟ في باينين وايه؟ سايت، وفي خلايا ايه؟ سبورتنج سيس اسمها استروسايت، وفي ايه؟ فينستريتد ايه؟ بلاد كابيلاريز والريتيكولار ايه؟ فايبر. احنا بس ايه؟ معلومه بس عشان تعرف ايه هي الساعه البيولوجيه وايه هو ايه البينيه الجلاند وايه الفوائد بتاعته. بيطلع ميلاتونين وسيروتونين، وبيحددوا بيه الميد لاين اوف ذا برين اللي موجود ايه؟ في السنتر، وفي شيء بنسميه ايه؟ برين ساند اللي هو بيزيد مع